لازم علينا كمهاجرين خصوصا من الشرق الأوسط ما نحمل الحكومة الكندية والمجتمع الكندي ما لا طاقة لهم به، فاتركوكم من العقد اللي احنا عشنا فيها بدولنا وما تحاولوا انكم تستوردوها معكم وتجيبوها على كندا هون. السلام عليكم. اول شيء هذا الفيديو راح يكون اخر فيديو من هاي السلسلة اللي حكينا فيها على المشاكل السياسية اللي صارت بين كندا وبين السعودية، وتحديدا هذا راح يفصل بالسياسة الكندية، فيعني هو تقريبا مرتبط بشغلة بسيطة بالسعودية ولكن هو عن السياسة الكندية تحديدا. وقبل ما نبلش موضوع هاي الحلقة كان في خبر من قبل كم من يوم انه وزيرة الخارجية الكندية غردت مرة ثانية وعبرت عن قلقها، خصوصا انه كان في خبر على واحدة من الناشطات السعوديات اسمها إسراء الغمغام و5 ناشطات اخرى من السعودية طلع اخبار انه سيتم اعدامهم، فهي عبرت عن قلقها وانه على كيف موضوع حقوق الانسان وموضوع الناشطين وكيف يتم التعامل معهم بالسعودية. ولكن كانت اللهجة تبعت هاي التغريدة هي لهجة اقل حدة من اللهجة تبعت التغريدة السابقة اللي طلعت في حق رائف بدوي وعائلته. فزي ما ذكر التقرير الصحفي من قناة CBC الكندية، ما كان فيها صيغة الامر انه immediate release، انه افرجوا عنهم الان مباشرة، وهي الانواع من التغريدات والتصريحات اللي بتطلع من وزارات العالم سواء كانت من امريكا او من اوروبا بتعبر فيها عن القلق، فهذا انت بتعبر عن قلقك. ولكن ما حدا قبل هيك تعامل مع دولة اخرى بلهجة بيعطي فيها اوامر زي ما صار بالتغريدة الاخيرة، لانه بالاخر لكل دولة لها سيادتها. وقبل ما نبلش بموضوع هاي الحلقة اللي هو موضوع ازدواجية المعايير، خلينا نحكي على السريع على شغلة سيادة الدولة، وتحديدا على سيادة الدولة الكندية. بعد مؤتمر G7 اللي صار في كيبيك من قبل كم من شهر وحضر الرئيس الامريكي دونالد ترامب وهو مغادر، رئيس الوزراء الكندي طلع على مؤتمر صحفي وحكى جملته المشهورة: As Canadians, we're polite, we're reasonable, but we also will not be pushed around. يعني انه احنا ما راح نسمح لاي دولة مين ما كانت الدولة مين ما كان كبرها زي امريكا انه يحركنا من مكان لمكان ويعطينا اوامر شو نعمل. هذا الموضوع اللي خلى الرئيس الامريكي فقد صوابه وبلش يصير في حرب تجارية بين البلدين. هذا الموقف لرئيس الوزراء الكندي على فكرة لقى دعم من كل الاحزاب المعارضة ومن كل الكنديين، فاحنا بالاخر احترمنا هذا الموقف لانه ما حدا مسموح له انه يتعدى على سيادة كندا. حتى لو انك كنت رئيس اقوى دولة بالعالم ما لك الحق انك تعطي اوامر لدولة اخرى وتبلش تحرك الاتفاقيات زي ما انت بدك. فهذا بورجيك انه كندا دولة ذات سيادة، فسيادة الدولة دائما ترتبط بقوانين ودستور الدولة، والدولة بتقرر ايش المصلحة تبعتها وتبعت شعبها. من قبل فترة نزلت فيديو اسمه الجانب المظلم لكندا، وحكيت فيه عن قصة البنت السعودية المبتعثة اللي ابوها حاول يعتدي عليها وضربها لما عرف انه هي بدها تتزوج من غير موافقته، وبالاخر طلعت هاي البنت متزوجة من وراء ابوها، وزوجها راح بلغ الحكومة الكندية واجوا قبضوا عليه عشان حاول انه يعتدي على بنته ويضربها. الامر الملفت بهاي القصة انه لما القاضي حكم ضد الاب ابو هاي البنت المبتعثة حكى له انه احنا بنعرف انه في اختلاف ثقافي بين البلدين، ولكن موضوع الاعتداء هو غير مقبول خصوصا في القانون وفي الدستور الكندي. وعلى الاساس القاضي حكم على ابو البنت المبتعثة انه يطلع من البلد، ممنوع يقرب على بنته وعلى زوجها، ما يكونش بيناتهم اي اتصال. وهذا فعلا الاشي اللي عملته الحكومة السعودية، فكانوا ناس ممثلين من السفارة السعودية اجوا اخذوا الاب واهتموا بنقل المواطن السعودي اللي هو ابو هاي البنت ورجعوها على السعودية من غير اي مشاكل. فالسعودية احترمت سيادة كندا وقوانين كندا الداخلية وما اعترضت عليها. حكيت لهم انه احنا بالسعودية البنت ممنوع تطلع عن امر ابوها وتتزوج من وراه ولازم ترجعوا بنتنا وانتم هيك اعتديتوا على حقوقنا، ابدا، لانه القانون الكندي هون صاحب السيادة وانت بتمشي على ارض كندا، فكندا هون صاحبة السيادة وكل واحد لازم يحترم القوانين الكندية. فاذا بدنا ناخذ هذا الموضوع هلا ونقلبه على قصة عائلة رائف بدوي وعلى موضوع التغريدة اللي صدرت عن وزيرة الخارجية. نعم، هاي التغريدة كان فيها تجاوز وما كان فيها احترام لسيادة الدولة السعودية، سواء كان ردة الفعل السعودية مبررة او غير مبررة، بالنهاية الحق حق والباطل باطل. زي ما كندا بترفض انه يجي رئيس دولة تانية يحركها يمين وشمال يقول لها تعمل هيك وتسوي هيك على كيفه، وزي ما كندا بتتوقع من الناس اللي بيدخلوا على ارضها يحترموا الدستور ويحترموا الثقافة ويحترموا القانون الكندي، برضه احنا بنطالب من حكومتنا الكندية انها تعمل نفس الشيء مع الدول الاخرى والمعاملة بالمثل. واذا احنا كحكومة كندية هممنا كتير حقوق الانسان، فالاولى على الحكومة الكندية انها كانت تتحدث عن حقوق الانسان في امور ترتبط في شعبها الكندي، مش لناس ما بيمتوا لكندا بصلة مثل رائف بدوي وعائلته. الدكتور طارق اللوباني احد الدكاترة الكنديين الفلسطينيين اللي تم اطلاق النار عليه من احد القناصة الاسرائيليين في ركبته اثناء تواجده في قطاع غزة لما صار الاشتباك بين الفلسطينيين والاسرائيليين بعد نقل السفارة الامريكية للقدس. رئيس الوزراء الكندي طلع وعبر عن قلقه الشديد بايش اللي عم بيصير مع المدنيين، وخصوصا بعد اصابة الدكتور الكندي طارق اللوباني. هل كندا تحدثت مع اسرائيل بنفس النبرة اللي عملتها بتحدثها بقصة رائف بدوي مع السعودية؟
الإسرائيلية؟ كندا طلبت أنه يصير تحقيق، ولكن النبرة كانت كلها مختلفة، ولحد اليوم هذا التحقيق ما صار. ورئيس الوزراء الكندي وعد أنه رح يتم التحقيق ورح يضغطوا على إسرائيل عشان يعرفوا إيش المشكلة اللي صارت في هذا الاعتداء اللي صار على الدكتور طارق اللوباني. والكنديين عملوا عريضة على الإنترنت وانبعثت لرئيس الوزراء الكندي بشكل مباشر على الإيميل إنه إنك تحفظ وعدك وإنك فعلا تلاحق إسرائيل. وطبعا هذا الحكي كله ما صار. Canadian Prime Minister Justin Trudeau said, quote, "We're appalled that Dr. Tariq Loubani, a Canadian citizen, is among the wounded, along with so many unarmed people, including civilians, members of the media, first responders, and children." He was one of 19 medical personnel shot in Gaza Monday. But since March 30th alone, Israel has shot dead over 100 Palestinian protesters. Now, call me crazy, but I have a feeling that Israel's shooting of Canadian doctor Tariq Loubani in Gaza is what prompted you to finally speak out. But hey, at least you're finally speaking up. You've demanded an explanation from Israel about the shooting and have called for an independent investigation to examine the facts on the ground. We've launched an email campaign insisting that you stick to your word on this. وين كندا كانت من حقوق الإنسان ومن حقوق الطفل لما تم اعتقال عاهد التميمي بفلسطين وهي عمرها 16 سنة، اللي هي كندا وإسرائيل يعتبروا التنتين جزء من هاي المنظمة لحقوق الطفل في الأمم المتحدة. مش هاي ازدواجية في المعايير ولا لا؟ كندا لم تصدر أي تصريح بحق عاهد التميمي ولا أي طفل من الأطفال الفلسطينيين اللي عددهم بالمئات موجودين في السجون الإسرائيلية. عشان هيك في بعض التقارير الإعلامية ذكروا أنه رؤساء العالم كلهم خذلوا عهد التميمي وأطفال فلسطين. وذكرت العديد من التقارير أنه كندا لازم تجرم إسرائيل لاعتقالها لعهد التميمي والعديد من أطفال الفلسطينيين، ولكن كندا لم تصدر أي تصريح بخصوص أي من الأطفال الفلسطينيين. وأجمل قصة في حقوق الإنسان هي قصة رئيسة ميانمار آنغ سان سو تشي. هي واحدة من 6 أشخاص حصلت على الجنسية الكندية الفخرية في عام 2012 اللي اتهمت من المنظمات الدولية ومن الأمم المتحدة بأنها عم تعمل عملية إبادة عرقية لمسلمين الروهينجا. الجدير بالذكر واللي حينطوا طبعا الناس اللي بدها تدافع وتستميت بالدفاع عن الحزب الليبرالي وعن رئيس الوزراء الكندي جاستن ترودو إن رئيسة ميانمار حصلت على الجنسية الكندية الفخرية في عهد الحكومة السابقة اللي هي حزب المحافظين. نعم، ولكن الكنديين بشكل عام لما بدأت عملية الإبادة الجماعية للمسلمين والتقتيل اللي زاد عن أكثر من 40,000 وهجروا مئات الآلاف من المسلمين، طالبوا الحكومة الكندية بأنهم يسحبوا الجنسية الكندية الفخرية من سان سو تشي لأنها تعتبر إهانة لدولة زي كندا مهتمة بحقوق الإنسان، وإنك تعطي جنسية كندية فخرية لوحدة متهمة بالتطهير العرقي. Human rights organizations are frustrated Suu Kyi has not condemned the violence. Basically, her silence has provided a kind of blank check to the military to continue their abuses, and knowing that no one in the civilian government, her government, will really lift a finger to stop the abuses. And in 2012, Canada granted her honorary citizenship. Any honor that was based upon her position on civil rights or on human rights needs to be reviewed, needs to be re-examined. وتم توقيع عريضة مكونة من أكثر من 43,000 توقيع ووصلت لرئيس الوزراء الكندي إنه يسحب هاي الجنسية الفخرية، وتمت الاعتصامات قدام البرلمان الكندي. ومع هذا لحد اليوم سان سو تشي لهلا بتحمل الجنسية الكندية الفخرية. وهذا الحكي اتوجه لرئيس الوزراء الكندي في أكثر من مؤتمر صحفي، انسأل بصورة مباشرة من الإعلام الكندي إنه هل ستقوم بسحب هاي الجنسية الفخرية من سان سو تشي؟ وكل مرة يلف ويدور يحكي لهم احنا بدنا نضلنا على تواصل مع الحكومة تبعت ميانمار لحد ما تنحل المشاكل الإنسانية اللي بيعانوا منها مسلمين الروهينجا. Do you feel she should be condemning these atrocities, and do you think her honorary Canadian citizenship should be revoked? I think we need to continue to work with the government in Myanmar, with Aung San Suu Kyi, with all people in the region to make sure that the people affected by this conflict are kept safe, that the military is de-escalated in its actions, and that we focus on keeping lives safe, and the immediate and urgent priority is getting in control of the situation and helping the most vulnerable. الجدير بالذكر لو انه حكومة ميانمار عم تعمل هذا التطهير العرقي لناس تانيين غير المسلمين، لنفرض انهم اليهود على سبيل المثال، كانت كندا سحبت الجنسية الفخرية من زمان. زي ما لما قامت واحدة من اعضاء البرلمان الكندي من قبل كم من يوم، اقرأ خالد، سحبت رسالة شكر وتقدير قدمتها لجمعية البيت الفلسطيني في كندا لانه كان في لهم تصريحات اعتبرت انها معادية للسامية، واشتكت الجمعيات اليهودية ووقعوا على عريضة ووصلتها خلال كم من يوم انسحبت هاي الشهادة على السريع.
مجازا اختصارا لكل هاي القصة، في بعض الأمور اللي أنا برأيي لازم الحكومة الكندية تتبعها، إنه يسحبوا كل حسابات التويتر من كل السياسيين وما يسمحوا لهم يغردوا بصورة شخصية، لأني أنا على قناعة إنه تغريدة وزيرة الخارجية كانت بصورة شخصية، ورئيس الوزراء الكندي مستحيل يعتذر عن هذا الخطأ، لأنه راح تورجيه بموقف ضعيف كتير كرئيس للحزب، والأحزاب المعارضة راح تهاجمه، راح تعتبر إنه هو غير كفؤ، وهذا الحكي راح يضر فيه في الانتخابات القادمة. فخلينا نتفق إنه هاي التغريدات اللي بتطلع مرات بهاي الطريقة العشوائية بتخرب كتير علاقات مع الدول، زي ما عم نشوف دائما بيصير مع الرئيس الامريكي دونالد ترامب بتغريداته اللي بتطلع وبتخرب الامور وبتخبص كل السياسات الدوليه تبعته. النقطه الثانيه انه اذا كندا مهتمه كتير في حقوق الانسان، انا بفضل انه نركز على سياستنا الداخليه ونركز على علاقاتنا الطيبه الخارجيه، واذا بدنا ننشر العداله وحقوق الانسان في العالم نرجع مره ثانيه ونتعلم من التاريخ، لانه في التاريخ عبره دائما. ونتذكر لما حاولت امريكا تنشر العداله في دوله زي العراق، راح ضحيتها لحد اليوم اكثر من 500,000 عراقي قتيل ومهجرين ولاجئين حول العالم. فيعني باختصار بلاش ندخل في سياسات الدول الأخرى، دع ما لله لله وما لقيصر لقيصر، وخلي أمور السعوديين مع أهل السعودية، وخلي أمور الأردن مع أهل الأردن، وخلي أمور مصر مع أهل مصر، وخلي كل واحد بنفسه. وآخر شغلة وهي أكثر شغلة مهمة، إنه لازم علينا كمهاجرين خصوصا من الشرق الأوسط ما نحمل الحكومة الكندية والمجتمع الكندي ما لا طاقة لهم به. يعني مش كل شوي والله بدنا نروح نشكل الحكومة عشان تدافع عنا وتروح تاخذ لنا حقنا من الدول اللي إحنا هاجرنا منها. أنتوا اجيتوا على هاي البلد لبداية جديدة، انسوا كل المشاكل اللي انتم مريتوا فيها وادخلوا على هاي البلد بنفسية جديدة، فاتركوكم من العقد اللي احنا عشنا فيها بدولنا، وما تحاولوا انكم تستوردوها معكم وتجيبوها على كندا هون. فانا برأيي لازم الحكومة الكندية تعتمد فكرة اخضاع المهاجرين واللاجئين اللي بيدخلوا على كندا لامتحان نفسي يصير اجباري مع امتحان الهجرة، ويشوفوا حالتهم النفسية ويشوفوا الشوائب اللي هي عندهم عشان يعرفوا يتعاملوا معها قبل ما يدخلوهم على كندا. لان كل ما بدك تدخل على كندا كمهاجر متوقع ان الحكومة الكندية رح تطلع تحارب عشانك وتدخل في معارك مع الدولة اللي انت هاجرت منها، هذا الحكي برضو غير منطقي وغير عادل. ختاما، انتقادي للسياسة الكندية لا يعني انه ما عندي ولاء لكندا، بالعكس فانا دائما انتمائي لكندا هو للوطن كندا، وما بفرق علي الأحزاب لأنه الأحزاب موظفين، وهذا الحكي ذكرته لما حكيت على موضوع الأحزاب في كندا. فبالآخر الأحزاب هم موظفين إحنا بنعينهم، هم هون عشان يأدوا وظيفتهم اللي إحنا عيناهم فيها. ولائك للحزب وإنك أنت بدك تدافع وتستميت عن الحزب تبعك وعن رئيس الوزراء تبعك، هذا إشي برجع لك. أنا ولائي وانتمائي للوطن اللي هو كندا. الأحزاب ورؤساء الوزراء بيروحوا وبيجوا وكندا تبقى. شو رأيكم أنتم؟ في تناقضات وازدواجية في المعايير عند السياسة الكندية وعند السياسات الغربية بشكل عام ولا لا؟ شاركوني رأيكم في صندوق التعليقات، وما تنسوا انكم تعملوا لايك وشير وسبسكرايب على قناة اليوتيوب، وبشوفكم بالحلقة القادمة إن شاء الله. إلى اللقاء.